كلمات أغنية دكتور، يعني مثلا ظنيتك سند ما بميل، فبعد كل الكلام شو يلي؟ ما بيقولوا لك كتب، نحن عم ندرس نحن بصغار بيقولوا لك بعد الكذا ماذا يلي؟ أنا عم بعد كل الكلام شو يلي؟ شو جاي؟ ما أتى منك غير حكي، لا أنت يسار ولا يمين. خايف أنا من القرب، خايف من دقة قلب، لا لك رفيق الدرب ولا حتى عابر سبيل. انت لا لك حدا قريب ولا لك حدا بعيد، أنا ما بعرف انت شو بحياتك. طب وينك من الإعراب يا بعيدة ومن الإعراب؟ فاعل ومفعول فيه يا عيوني، هي حرب أحباب. أنا ما بعرف انت شو موقعك من الإعراب بحياتي، بحسك قريبة بس انت بعيدة.